اكلها الذيب. قال لهم شنو؟ صبر جميل، صبر جميل. وسيدنا موسى يقول كل صبور شكور. شوف ربي شو يقول، كل صبور شكور. انا نصبر، انا انسان مؤمن، انا انسان مؤمن وامين مؤمن، امين مؤمن بزاف. خاطرني كاين هكا كي يقولوا l'apparence، قال لك les apparences sont trompeuses. فهمت؟ الناس بكري نقرا فرنسية بزاف. les apparences، المظهر تاع الناس. انا امين، امين حاجة ما كاش، ما كاش، ما عنديش زيه، ما كاش. امين كما قال لك انا ربي جابه لي و tellement كما قال لك وشافه شافني نحبه بزاف. ربي دار في التجربة هذه. العبد الضعيف اللي راه قدامكم، لا نصبر ولا ما نصبرش. واش راني نقول؟ يقول يا ربي راني صابر، يا ربي راني صابر على خيرك، راني صابر ربي، هذا خير نزلت عليا، ديت ولدي هذا خير، هو دالي ولدي هذا خير. احمدك واشكرك يا نعمه النعيم وكثر خيركم يا ولدي، كثر خيركم ربي.